أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. إذا الفيديو ديال اليوم غادي يكون بالنسبة لشابيتر 1 اللي هو بطبيعة الحال ينتمي إلى الوحدة الأولى اللي هي consommation de la matière organique et flux d'énergie. إذا الدرس الأول اللي هو les réactions responsables de la libération de l'énergie immagasinée dans la matière اورغانيك. اذا بالنسبه للانتروداكسيون، اذا انا كنمشي بهذه الطريقه هذه لانها هي طريقه اللي كتعجبكم. كنشرح لكم كل شيء شويه بشويه، يعني ما كتبغيوش داك التلخيص من الديبار. دونك انا غادي نعطيكم الدرس مفصل من البدايه، المكونات والتجارب اللي فيه والطريقه ديال التحليل ديالها، ومن بعد غادي نبداو نهضروا نديروا ملخصات. اول شيء اللي مهم هو ضروري انكم تفهموا المكونات ديال الدرس، مكونات كذلك ديال لي زيكسبيريونس، لانها كتعطيكم في التمارين وكذلك في الامتحانات. اذا غادي نبداو على بركه الله. اذا بالنسبه لهذا الدرس، donc l'importance de la matière organique se caractérise en la présence d'énergie immagasinée nécessaire pour l'activité de toutes les cellules hétérotrophes qui, à travers des phénomènes métaboliques, respiration et fermentation, transforme cette énergie inutilisable en source d'énergie utilisable pour le fonctionnement cellulaire. sous forme bien sûr de l'ATP. Donc هنايا شنو عندي هنايا؟ ضرورة ولا أهمية المادة العضوية يعني تتمثل في أنها يعني هي قادرة على يعني أننا نستخرج المادة أو الطاقة الموجودة فيها. يعني لأن الخلايا بطبيعة الحال ديال الإنسان ولا ديال الحيوان بصفة عامة ce sont des cellules hétérotrophes، بمعنى غير ذاتية التغذية، وبالتالي فهي خاصها مادة عضوية تستخرج منها الطاقة والغذاء من أجل طبيعة الحال لي فينومين أو الظواهر اللي كتتم على مستوى الخلية، اللي هما ظواهر الميتابوليزم اللي هي الاستقلاب، لا ريسبيراسيون اللي هي التنفس، لا فيرمونطاسيون اللي هو التخمر. غادي نشوفوا كل جزء من هذه الأجزاء على حدة في تتمة الدرس. دونك ترانسفورم سيت انرجي انوتيليزابل اللي هو طبيعة الحال الطاقة غير مستعملة إلى مصدر طاقي مستعمل لإنتاج يعني والعمل ديال الخليه عن طريق واحد لا موليكول اللي هي الشكل الوحيد للطاقه على مستوى الكائنات الحيه بصفه عامه، اللي هي الاي تي بي، لادينوزين تريفوسفات. اذا بالنسبه لي بروبليماتيك اللي غادي نجاوبوا عليهم اترافير سو شابيتر، اذا البروبليم الاول اللي هو كيل سون سي فينومين ميتابوليك اي اون كوا il consiste. اذا شنو هما الظواهر اللي غنتعرفوا عليها والظواهر الاستقلاب، وعلى مدى يعني تتوفر على المدى الشامل. أو سي دو سي فونومين، إذا أين تتواجد هذه الظواهر بالضبط على مستوى الخلية. Dans une cellule, ce quelle forme d'énergie est-il disponible؟ أو على مستوى هذه الخلية ما هو نوع هذه الطاقة المتواجدة على مستوى الخلية. أول شيء غادي نبداو به لاكس الأول اللي هو لي فوا ميتابوليك دي غلوكوز، أو طرق استقلاب الجليكوز على مستوى الخلية. اذا بالنسبه لهذا الجزء غنهضروا على جوج ديال لي ميليو، عقلوا عليهم من الديبار. سكون ابيل فوا ايروبيك اي فوا انايروبيك. ايروبيك جات من اير او بي اللي هما يا وسط حي هوائي، بمعنى يتوفر على الاكسجين. بالنسبه الثاني اللي هو العكس ديالو اللي هو انايروبي اللي هو وسط فقير ولا لا يتوفر على الاكسجين. اذا بالنسبه لي دوني اكسبيريمونطال، يعني كيفاش غادي نكشفوا على وسط، او يعني كيف يعني تقوم هذه الخليه باستهلاك الماده العضويه في كل من الاوساط اللي هي تتوفر على الاكسجين او في اوساط اللي هي فقيره من الاكسجين. غادي نبداو بالوسط الاول اللي هو لا فوا ايروبيك، وغادي نبروبوزي l'expérience tout de suite اللي هي on se propose de mettre en évidence à l'échelle cellulaire les échanges gazeux, consommation d'oxygène et dégagement de CO2. On cherche également à montrer que ces échanges sont dépendants de la mise à disposition des cellules d'une matière organique telle que le glucose. دونك غادي نحطوا هاد الخلايا غالبا كنخدموا بخميره البره في وسط، دونك غنحطوه باستعمال لي ديسبوزيسيون اكزاو لي فيهم دي سوند اللي غادي يعبروا لينا ولا غادي يقيسوا لينا تركيز ديال O2 و CO2 في الوسط. اي
بطبيعة الحال في هذا الوسط غادي نبداو نزيدو ليه une solution de glucose que l'on peut injecter dans le milieu. Donc voilà, donc هذا هو لو ديسبوزيتيف اكسبيريمونتال. دونك عندي لو ديسبوزيتيف اكزاو، عندي هنايا الخميره اللي كاينه في وسط وكاينه في ان اجيتاتور مانيتيك. بالنسبه للوسط فهو مزود بالاكسجين ومزود كذلك بسبسترا ميتابوليك اللي هي الجليكوز. النتيجه اللي عندي هنايا على شكل هذا المنحنى، اذا كنلاحظوا في البدايه عندي الكميه ديال O2 تقريبا 200 ميكرومول باغ لتر، وعندي الكميه ديال CO2 تقريبا 50 ميكرومول باغ لتر. اذا بعد مده ديال تقريبا دقيقه ونص لاحظنا بلي هاد O2 CO2 فهي مستقره. عندي لانجيكسيون ديال الجليكوز، عندي يعني حقن الجليكوز في الوسط. اذا كنلاحظوا بعد مده زمنيه عندي انخفاض O2 وعندي ارتفاع CO2. السؤال الاول: décrire les variations de la concentration en O2 et CO2 avant et après l'injection du glucose. اذا هنايا السؤال الاول بطبيعه الحال كيتعلق بالوصف. اشنو غادي نوصفوا؟ تغير ديال تركيز O2 و CO2 قبل وبعد يعني حقن جليكوز. دونك الا كنت غادي ندير الوصف غادي نجيب مسطره وغادي نجيب قلم رصاص وغادي ندير هنا واحد الخط يعني متقطع باش نقسم المنحنى ونوصف قبل l'injection ديال ديال الجليكوز et après l'injection de glucose. داكور. بالنسبه للسؤال الثاني expliquer les résultats obtenus. ملي كنهضر على ليكسبليكاسيون ديما كنقول علاش اولا عندي استهلاك O2 وعلاش عندي يعني طرح CO2 عندما قمنا بحقن الجليكوز. هذا هو السؤال اللي غنجاوبوا عليه. داكور. دونك ملي كنقول لماذا ولا بوركوا هذا كنجاوب على السؤال ديال التفسير اللي هو ليكسبليكاسيون. في الاخير مطلوب مني كو بوفيفو ديدوير. اذا انطلاقا من هذا الشيء كامل اللي غادي نخدموا عليه ماذا تستنتج. بالنسبه للاستنتاج، الناس اللي ما كيعرفوش يديروا استنتاج، شنو هو الاستنتاج؟ الاستنتاج كفكره عامه، يعني شنو حنا ماذا نستفيد، شنو الخلاصه ديال مثلا هذه التجربه مثلا. هذا هو الاستنتاج. اذا غادي نبداو بالجزء الاول اللي هو لا ديسكريبسيون. دونك عندي لو غراف. بطبيعه الحال لو غراف سي dessus montre l'évolution يعني التطور de concentration de O2 et CO2 en micromole par litre en fonction de temps en minutes. Donc كما قلت لكم غادي نقسموا المنحنى لجوج ديال لي فاز avant et après. Donc avant l'injection de glucose, on constate que la concentration de O2 dans le milieu est de 100 micromoles par litre et celle de CO2 est 50 micromoles par litre. داكشي اللي شفنا اللي غادي نكتبوا الوصف كما انزل. عندي هنا après l'injection de glucose شنو وقع؟ on constate que la concentration de O2 du milieu diminue. عندي هنايا يعني يتناقص diminue jusqu'à atteindre une valeur de 75 micromoles par litre, alors que celle de CO2 augmente et atteint une valeur de 200 micromoles par litre. D'accord. إذا tout simplement عندي هنا جوج الكلمات اللي غادي نستعمل: diminution augmentation، انخفاض ارتفاع. هادشي اللي عندي. بالنسبه للسؤال الثاني اللي فيه علاش عندي هاد الارتفاع وانخفاض تركيز كل من O2 CO2. اذا la diminution de concentration de O2 après l'injection de glucose، اذا انخفاض تركيز O2 ملي زدنا الجلوكوز في الوسط s'explique بمعنى يتم تفسيره عن طريق par le fait que les levures اللي هي الخمائر لون كونسومي يعني استهلكاتو انخفض O2 في الوسط بعد حقن CO2. شنو وقع؟ ان الخميره هي بوحدها اللي كاينه في الوسط، هي والماء بوحدها. اذا شكون اللي غيستهلك O2 هنايا من غير الخميره؟ ما كاين حتى شي حاجه اخرى. دونك الوحيده اللي غتستهلك هذا O2 هي الخميره. استهلكت لينا O2 pour la dégradation de ce dernier. دونك زدنا الجليكوز نقص لينا O2 tout simplement. شنو وقع؟ استهلكت O2 باش تهدم ولا dégrader le glucose. Alors que l'augmentation de la concentration de CO2 dans le milieu s'explique par le fait que ces levures l'ont dégagé.
فوالا. اما بالنسبه للسي او 2 اللي مقارنه مع او 2 كيتزاد، فهو ناتج عن طرح هاد الغاز من طرف هاد الخميره. دونك سويت ا سيت رياكسيون، دونك عندي واحد التفاعل اللي فيه امتصاص الاكسجين وطرح ثنائي اكسيد الكربون، وفي الوسط عندي ماذا؟ هدم الجليكوز. دونك هنا لا ستابيليتي دو سي كونسونطراسيون دو O2 et CO2. دونك في الاخير يرجعنا المنحنى، كنلاحظوا باللي عندي انستابيليتي. فوالا في الاخير هي هاد لا ستابيليتي ديال O2 و CO2 فهي راجعه عن استهلاك، عندي ما بقاش يعني ما بقاش عندي الجليكوز في الوسط. فوالا دونك s'explique par la consommation plutôt totale de glucose par ces levures. إذا شنو هو الاستنتاج في هذه الحالة؟ La déduction. Donc les levures consomment l'oxygène et dégagent plutôt le CO2 pendant la dégradation du glucose. Ces échanges gazeux caractérisent le métabolisme de la respiration cellulaire. Tout simplement كما كتعرفوا أن التنفس الخلوي شنو هو امتصاص الأكسجين وطرح ثنائي أكسيد الكربون مع استهلاك الجليكوز. هذا ما يسمى بالتنفس الخلوي. غنشوفوا الجزء. دونك هذا بطبيعة الحال، دونك هنا ملي عندي امتصاص O2 بمعنى عندي في وسط هوائي. غنمشيو نشوفوا التجربة الثانية. في هذه الحالة في غياب الأكسجين ماذا سيحدث؟ دونك لي دوني اكسبيرمونطال، عندنا ديسبوزيتيف اكسبيرمونطال تو سامبلومون عندي واحد لونطونواغ، دونك وضعنا فيه السيلول دو لوفور زائد الجليكوز وسديناه مزيان لدرجه ان الاكسجين ما غاديش يعاود يدخل لينا الوسط، وهو وسط جد فقير من الاكسجين، وربطناه بواحد لو تيوب اللي فيه ليبراسيون دو سي او 2. يعني كنحاولوا باش اننا يعني نستخلصوا الغاز المطروح اللي هو سي او 2. Alors là, on cherche à déterminer si les levures sont susceptibles de développer un autre métabolisme que la respiration. Donc في هذه الحالة بغينا نشوفوا واش فعلا الخميرة تقدر أنها دير لنا واحد النوع آخر ديال التفاعل في غياب الأكسجين. En particulier lorsqu'on sont privés d'oxygène، يعني في غياب الأكسجين. Donc pour cela, des levures sont mis en culture dans un milieu glucosé et bouché empêchant le renouvellement de O2. Toujours par un dispositif XAO, on mesure les variations des différents paramètres de ce milieu de culture. Donc voilà les résultats. Voilà. Donc من بعد يعني سالينا l'expérience. Voilà le résultat obtenu pour cette expérience. Donc عندي 3 paramètres اللي غادي يعني اللي عندي اللي عندي التغير ديالها. عندي لو غليكوز O2 et l'éthanol. الوغ هنا الا لاحظنا تو دو سويت يعني غادي نشوفوا واحد النظره اجماليه على المكونات كيفاش شنو تيوقع لها. بور لو غليكوز الا لاحظنا عندي هنا انخفاض سريع وهنا انخفاض تدريجي تقريبا من هنايا من هاد البلاصه هذه. اما بالنسبه للاكسجين عندي انخفاض، يعني داك شويه اللي كان عندي في الوسط راه تم استهلاكه وصل لزيرو. فوالا يعني وبقى في زيرو. اما بالنسبه للسي او 2 عندي ان اوغمونطاسيون بروغريسيف. لاحظوا بالنسبه للإيثانول دونك من 0 حتى ل 200 راه تقريبا كان الي نيغليجابل، يعني قليل بزاف، ولكن ابارتير ملي اختفى الاكسجين ظهر عندي ليثانول. داكوغ. دونك السؤال الاول analyser les résultats de l'expérience présentés dans le document. Interpréter ce résultat. Donc tout simplement باش حنايا نديرو l'explication. الطريقه باش غادي نقسم هاد لي كورب باش نقدر ندير لهم الانتربريتاسيون. عندي هنا لا فارياسيون من 200، دونك قبل 200 ومن بعد 200، يعني في غياب O2 اللي حنا بطبيعه الحال كندرسوا تفاعل في غياب الاكسجين. دونك لو دوكيمون بريزونط لا فارياسيون. دائما حنا قبل ما نبداو كنديرو يعني بحال ان تيتر ديال لو دوكيمون، يعني كنديرو لو دوكيمون اما كندير لا فارياسيون ولا كندير لوفولوشن. دونك هنا عندي بيسكو ما عنديش ارتفاع يعني ولا انخفاض مستمر، عندي انخفاض وارتفاع، دونك نقدر نقول فارياسيون يعني تغير.
ديال l'oxygène CO2 l'éthanol et le glucose en fonction du temps. وكنبدا ديك الساعه في يعني في الشرح ولا في ليكسبليك بليتو في الاناليز ديال لو دوكيومون. الاناليز بطبيعه الحال فهو كيعني ما الوصف بصفه عامه، يعني ما يعني ما نلاحظوه ما نشاهدوه من تغيرات. هنا de 0 secondes à 200 secondes, la concentration de O2 chute jusqu'à atteindre 0 mg par millilitre. Celle de glucose passe de 43 à 60, plutôt de 27 mg par litre, alors que celle de CO2 reste presque constante et diminue, tandis que celle de l'éthanol se présente en trace. Voilà. اما من 200 حتى ل 60 حتى ل 600 اشنو عندي؟ on constate qu'il y a faible diminution de concentration de glucose, عندي انخفاض تدريجي وقليل ديال الجلوكوز et augmentation de celle de CO2 et de l'éthanol. donc في هذه الحاله عندي ثلاثه ديال بارامتر glucose CO2 éthanol. عندي انخفاض قليل من الجلوكوز يعني استهلاك جد قليل ديال الجلوكوز، ولكن في المقابل عندي ارتفاع ديال لا كونسونطراسيون دو CO2 و ديال l'éthanol. دابا on va interpréter هاد لي ريزولطا، يعني نديرو ليها واحد يعني واحد ليكسبليكاسيون شنو هو اش واقع. alors en début de l'expérience et en présence d'une faible quantité de O2 les levures ont réalisé la respiration. donc هنايا في الديبار ملي عندي هاد شويه ديال O2 في الوسط عندي bien sûr la respiration d'accord. ولكن ملي تستهلك ليا O2 لي ليفور ما توقفوش ولكن تحولوا ولا تيديروا ان اوتر تيب دو ميتابوليزم. voilà pour la dégradation de glucose. donc après l'épuisement de O2 les levures consomment le glucose. عندي toujours une consommation de glucose ولكن en faible quantité، واحد الكونتيتي اللي هي قليله. produisant l'éthanol. donc في هذه الحاله ما عنديش seulement le CO2 mais il est aussi accompagné de l'éthanol. donc خصكم تردوا البال اي حاجه كتسالي بأول فهي كتنتمي لي زالكول الكحوليات داكوغ. دونك ليتانول فهو عباره عن كحول اون غراند كونتيتي بكميه اللي هي كبيره. دونك كونسيكونس دي رياكسيون انايروبيك. دونك هذا ناتج عن تفاعلات في وسط اللي هو فقير من الاكسجين ولا لا يتوفر نهائيا على الاكسجين داكوغ. دونك غادي نديرو واحد الخلاصه. دونك شنو عندي في هاد الخلاصه او لي ديدكسيون اللي هو الاستنتاج. دونك لي سيلول دو لوفور en présence d'oxygène dégradent le glucose en faible quantité. on parle de dégradation partielle، يعني كنهضروا على واحد الهدم ولا واحد الانحلال جزئي للجلوكوز. ولكن هذا الانحلال المرافق ليه la libération de CO2 et de l'éthanol. Là, c'est ce qu'on appelle la fermentation alcoolique أو التخمر الكحولي. علاش؟ لأن عندي الليتانول اللي هو عبارة عن كحول. وهكذا نكونوا سالينا الجزء الأول ونشوفكم في الجزء الثاني إن شاء الله.